السلام عليكم. اليوم جبنا لكم واحد الفولار، هي كتجي على شكل الثليجه بالحجر، شي حاجة ديال الامارات عاد داخله. اول حجم ديالها راه كتجي كبيرة تبارك الله. المهم هذا الحجم هذا، والاخرين غادي نطلقهم هاي صغار باش تعرفوا الشكل ديالها كيفاش داير. كل زواقه كتجي شي مختلفة على الاخرى، كتجي على هذا الشكل هذا. اللوينات فيها راه زوينين تبارك الله. كاين فيها هذا الكحل، فيها اللون اللي دوزناه، وهذا الكحل هذا بالالوان. السلعة تبارك الله راه ديال العواشر، اللوينات ان شاء الله اللي طالبين الناس وفرناهم لكم ان شاء الله. كاين هذا الكحل هذا بالخضر عاوتاني، كاين هذا الباج بالمصفر كيجي على شكل beige doré، كاين ال beige وال marron، التويب ديالهم كيجي بحال الثليجه. هادو راه مطلوبين دابا عليهم الطلب. كاين هاد اللوين خضيضر بال pistache بحال لون التنس، كاين هاد ال gris، gris بال beige، كاين هاد اللوين هذا بحال rose cachère باللوينات، كاين هاد اللوين بحال الياجوري، كاين الموف بارد، كاين هاد ال gris كيجي على شكل النمر، كاين ال beige marron مفتوح، كاين الكحل بالموف، كاين هاد الباج تيجي بالباج بالكحل وال gris مخلط، كاين ال blanc cassé بالكحل، كاين الباج بالكحل تا هو، كاين الكحل بال gris، الكحل بال gris وال beige. كاين هاد الشكل تيجي على شكل النمر، كاين هاد الباج هذا. هي فيها بزاف اللوينات، كل لون من زواقه لون ما كيشبه اللون. كاين هاد ال rose بال grenat، كاين هاد الباج باللوينات بال beige وال bleu roi ال grenat مخلطين فيه اللوينات. كاين هاد الزيتي مفتوح، كاين هاد ال bleu pétrole تا هو، كاين الكحل عاوتاني. الكحل راه موجود تبارك الله، كاين لوينات فيه. كاين هاد اللوين هذا جا بحال ال bleu jean بال beige taupe، كاين هاد ال beige بال orange، كاين الكحل بهاد الخضر قصبي، كاين هاد الباج بحال ال grenat، grenat باربه، كاين هاد الخضيضر مفتوح بالخضر مغلوق، وكاين هاد الكحل باللوينات بالكشاري فاتح بالخضيضر. هادو هما اللوينات الفولاره. الثوب ديالها راه زوين، والفولاره كتواجد عندنا في المحل ديالنا في مدينة سلا، كنبيعو بالجملة والتقسيط. اللي خاصو شي حاجة مرحبا به. طاحت ثلاثة كاع نص. كاين هاد اللوينات هادو، ثلاثة اللوان كانوا بقاو لينا في التصوير. كاين هاد الخضيضر وكاين هاد ال beige، beige ب marron كيجي حتى هو زوين. وهادو هما اللوينات ديالها اللي فيها دابا.